شنو كاين؟ شنو كاين؟ قربوا. وعباد العقل، وعباد العقل، شهرين وخسر لي وجهي، وخسر لي وجهي شهرين، وخسر لي وجهي، وخسر لي وجهي شهرين، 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 وخسر لي وجهي طريقك وشهرين، وخسر لي وجهي طريقك وشهرين، وانت وانت انت انت وانت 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 عباد الله، انت صافي. والسراير عباد الله، والسراير ديالاش؟ والسراير ديالاش؟ ضحكوا حيت تلقيني. لا ربي. تلقيني. صافي خديجه، تلقيني خديجه. تلقيني. صافي. قربوا شنو؟ تلقيني نمشي بحالي. لا لا، ما ديريش. وتلقيني. فقط خلي تعاودنا شنو وقع، شنو وقع، شنو وقع بالحكم؟ شهرين اخويا. كيفاش؟ شهرين، شهرين خسر حنا كيمشيو شهرين، خسر حنا كيمشيو شهرين. كاين شي غرامة؟ كاين شي غرامة؟ عباد الله، ما عندي لا امي لا با. عباد الله، عباد الله، راه طلبوني. عباد الله، وعباد الله، وجهي مشى ليا وشهرين ديال العبد. وعباد الله، وجهي مشى ليا. وعباد الله، وجهي مشى ليا وشهرين ديال العبد. وعباد الله، طلع عليا. عباد الله، وعباد الله، طلع عليا، راني تظلمت. عباد الله، وعمي طلع عليا، عمي وعمي طلع عليا، وجهي مشى وشهرين. وعمي طلع عليا، وجهي مشى وشهرين. وعمي طلع عليا، وجهي مشى وشهرين. وعباد الله، وعباد الله، وسيد الحقرة. عباد الله، وعباد الله، وعباد الله، عشقوني وانا ما عندي حد. عباد الله، وما عندي حد. ربي حبيبي، وربي حبيبي، راه ما عندي حد. وربي حبيبي، راه شهرين جوج حداك مشاو. وربي حبيبي، شكون غيضربني على ولادي؟ وربي حبيبي، شوف الحياة وقاش عندي. وربي حبيبي، جات الحقرة. وربي حبيبي، جات الظلم. وربي حبيبي، جات الحقرة. عباد الله، وانا يا ربي وانا انتقرت في حياتي وبقى زايدة. يا ربي حبيبي، وربي وسعنا كيمشيو الشهرين. وعباد الله، وسنا هي شهرين. ها عباد الله، وعباد الله، سنا هي شهرين. وطلبوني يا يوسف خويا، ويوسف خويا طلبوني، يا يوسف خويا، ويوسف خويا قهروني، يا يوسف، ويوسف خويا طلبوني، يا يوسف خويا. ومنكم اخوتي، ومنكم اخوتي، طلع ليا كيولي. ومنكم والدي، طلع ليا تحكرت. ووالدي، طلع ليا تحكرت. وربي حبيبي، راه تحكرت. وربي حبيبي، تحكرت. رضيتي بهذا الحكم خديجه؟ وربي حبيبي، تحكرت. الحكم ما رضيتيش فيه. واخويا شهرين حنا كنشوفو شهرين وشهرين. اخويا حسن، شهرين ديالك. وحسن خويا، شهرين ديالك، شهرين ديالك. يا عباد الله، وما عندكم خواتاتكم يا عباد الله، وما عندكم ولادكم يا عباد الله. وشهرين ديالك اخوتي، واخوتي قولوا لي شهرين ديالك اخوتي. ووجهي مشاو شهرين ديال العز، ووجهي مشاو شهرين ديال الحز. واخوتي، راني تحكرت وتحكرت، تعيت مع هاد الحكره وعمري تحكرتها. وطلعوا لي وعزيز رد شهرين، عزيز وجهي مشى. وياكو ياكو وياكو ياكو اخوتي، تحكرت وتحكرت حيت يتيمة وما عندي يطلعوا يغطوا معايا. وفينك يا سيدي خويا؟ جيت ورا تحكرت. وفينك يا سيدي خويا؟ طلع لي، راه تحكرت. واخوتي، رانا تحكرت. واخوتي، راه مشيت معاهم. واخوتي، راه ولاو تيعاونوا الاجرام. واخوتي، وسنا هي الدنيا على كي شهرين. وربي طلع ليا، وربي زاد العالم، وربي شكون يضرب لي على ولادي، وربي زاد العيشة. لا لا شي لا شي. كاين شي غرامة خديجه؟ واخويا، رحنا كيف جوج شهرين ديال الشهرين اخويا، ديالاش وديالاش اخوتي؟ رانا يتيمة وما عندي حد، وانا ما عندي خوت غيغوتوا عليا، ما عندي والدين نبقى فيهم. واخوتي، حطوني بلاصة خواتاتكم، واخوتي، حطوني بلاصة ولادكم. واخويا، راه شهرين اخويا، ضربني العلا كيف جوج. واش ما كنتيش ناوي هذا الحكم وانا هذا؟ اخويا ما كنتش ناوي. اخويا، شهرين ديالاش؟ اقول يا شهرين ديالاش؟ واقول يا شهرين ديالاش؟ يا ربي حبيبي. وربي لا تدير لي هكا ربي حبيبي، واش تدير بي انا ما عندي عائلة ربي حبيبي، واشنو هاد الحياة ربي حبيبي، ورا ربي راك طلبتيني يا ربي، وربي راك طلبتيني يا ربي، ورا تعداو عليا عطاو شهرين خرجت تيضحكوا وانا غدا قدام الله. تيضحكوا عليا حيت ماشي اختهم، تيضحكوا عليا تيضحكوا عليا تيضحكوا عليا. ايوا اليوم هنا قضيتي شهرين وملي طلع عنده الفوق اش غتقول ليه؟ اش غتقول ليه ملي طلع عنده الفوق؟ ولكن كاين الله، كاين الله. شنو هي رسالتك خديجة؟ كاين الله. رسالتي بقات عندي شي رسالة، الله ياخذ فيه الحق. هنا راه ما خداهاش كبيرة، ولكن عنده غياخدها كبيرة ان شاء الله. اذا كما تشوفوا خديجة نهار تم الحكم على المتهم بشهرين نافذة وغرامة مالية 3000 درهم للمطالب بالحكم المدني، براءة أن المتهمين المنسوب إليه. هاي التربيقه خد على هاد السكين، التربيقه خدات على هاد السكين. خديجة، باش غديري اختي؟ شنو غديري دابا؟ شنو غديري اختي؟ قيد صرفيقه خدات على عامين، صرفيقه صرفيقه، لا حنا كيتسرقوا ليا، صرفيقه لا حنا كيتسرقوا ليا. شنو غديري اختي دابا؟ اش غندير اخويا؟ دعيتو الله. ها ما تسالفيش؟ دعيتو الله. ما تسالفيش؟ ها؟ ضروري اخويا نكمل اجراءاتي، ضروري. وقلتي عندك ثقة كبيرة في العدالة، كيفاش بالك اليوم؟ شوف خويا، ولا تشخشي في الله سبحانه وتعالى، الله اللي غياخذ لي حقي، حيت هو اللي عالم بكل شيء وحاضر وشايف كل شيء، الله اللي غياخذ لي حقي. عزيز، كيفاش جاتك اخويا هذا الحكم؟ خويا حنا براسنا تفاجئنا بهذا الشيء هذا. الله يدير الخير والله. شهرين خويا. تفاجأتي اخويا عزيز؟ كيبان لك شهرين زعما الراي العام كله كيتسنى الخبر ديالكم. الخبر ديالنا اللي داروا القانون راه هو هذا سمعتو دابا. وشحال الغرامة ماليه؟ ما عرفتش. 3000 درهم ياك؟ 3000 درهم. غتستلف اخويا عزيز؟ تستانفوا؟ اذا كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام من امام محكمة بن القصيري، كيف ما سمعتوا الحكم على السيد اللي تماتو خرج انه ضربها بشهرين نافذة و3000 درهم غرامة ماليه. كيف ما لاحظتوا ان القضية ولات قضية راي عام، كلشي كيتسنى الحكم ديال السيد. صراحة خديجة شفناها كتبكي بواحد الحرقة وما عرفناش الصراحة. حنا الان دابا مازال قدام المحكمه، غادي نشوفوا شنو غادي يقدروا يديروا من بعد، واش غادي يستانفوا. غنبقاو متبعين الملف حتى النهاية. ما قنعهاش وغير كافي في حالة ان التربة. كما سمعتوا من الخارجية قالت بان هذا الحكم هذا ما يعني ما قنعش كما قال الاخ حسن، و يعني شهرين جاتها قليله. حنا في هذا الشيء ديال حسن. اذا مشاهدينا الكرام، كيف ما وعدناكم اننا غادي نبقاو متبعين الملف حتى النهاية. غادي سير ولدي من الرسالة يلا. اذا مشاهدينا الكرام، الى حلقة اخرى ان شاء الله.